اتحاد الكوره وقرارات بلا قرارات، وشكوى الزمالك للامام والمعد النفسي اللي عايز معد نفسي، ورحيل تاو وغضب رضا سليم وتألق احمد عبد القادر، وبطولتين للاهلي في الراس توجع، وعرض الماني لنجم كبير في النادي الاهلي هقول اسمه في الفيديو. ما كنتش هطلع النهارده، كنت هاخد ريست كده بعد البغاشة اللي الواحد كان بياخدها من يومين ده، بس دب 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 واخبار بقى وحاجات كده. هبدا في اول حاجه اتكلم فيها. استكمالا للبزراميط، اتحاد الكره وقع عقوبه على اللاعبين بدون تقرير مراقب بعد ما تقرير المراقب ضاع بصباع. وجدير بالذكر ان العقوبه دي مش هتطبق الا على بطوله السوبر اللي هو واقف 4 مباريات. يعني دونجا ومصطفى شلبي هينفذوا العقوبه دي على 4 سنين في حاله حصول الزمالك على الكارت الذهبي ل4 مرات متتاليه. عبس عبس. يعني انت ايه؟ يعني انت بيجي لك صداع من كتر الجمال. يعني عشان كده سميته قرار بلا قرار. يعني انت عملت ايه؟ يعني ايه اللي انت عملته؟ النقطه الثانيه، امام رايق والبت البيضه بتتضايق. وده كان هدايه، وده كان هتافنا في الاستاد يوم الماتش. كنت انا في الماتش ساعتها، حتى قعدنا نقولها كتير. تمام. فطلع فعلا كلامنا صح، طلع فعلا الزمالك بيتضايق من امام عاشور. فبالتالي الزمالك يشكو امام عاشور بسبب انه غنى مع جمهور البت البيضه امام رايق والبت البيضه بتتضايق. انت جميله والله يا زيزي، انت بتضحكيني، انا مش هعلق. يعني انتوا، يعني مش عارف اقول ايه والله. يعني انت بتثبتوا ان كلامنا صح يعني للدرجه دي؟ يعني للدرجه دي امام عامل هيجان عندكم في عقبه؟ المعد النفسي احمد ابو الوفا، المعد النفسي بالجهاز الفني للنادي الاهلي، يعتذر عن الاستمرار في منصبه. ويا ريت يسكت على كده. لو كان سكت على كده انا ما كنتش طلعت اتكلمت يعني. بس هو طلع قال ايه بقى؟ في وقت تاني ان شاء الله هطلع واقول ايه سبب ان انا، او الاسرار اللي خلتني اعتذر. على اسرار ايه يا عم؟ انت بتعمل نمره بلا نمره يا عم الحاج. يعني انت طالع بتعمل نمره على الاهلي، يعني برضو زي المترجم بتاع كورة اللي لما مشي طلع قعد في برنامج وطلع قعد يقول كلام مش له لازمه. يا جماعه والنبي اي حد يمشي من الاهلي يمشي في سكات. مش لازم ايه عشان يحس ان هو خلاص هيتنسي فاطلع اعمل ايه حاجه ترند كده وخلاص. يعني مش على قفا الاهلي انما يا شباب، عشان احنا حافظينكم وفاهمينكم. يعني احنا قاريين التفكير ده. فحضرتك عايز تعتذر اعتذر، اتفضل مع السلامه، وشرفت وانست ونورت. لكن هتطلع هتقول بقى ده في اسرار. اسرار ايه يا عم؟ انت بقالك 4-5 ايام في النادي. اسرار ايه؟ مش فاهم يعني. ف يعني احنا كاشفينكم وقاريينكم. ده الملخص يعني. طيب تاو احمد شوبير طلع وقال ان تاو خلاص ده اخر سنه ليه، والكابتن محمد رمضان طلع اكد الخبر ده. ظبط نفسه هيكمل. البوز اللي بيتضرب ده بقى عشان خاطر كولر شايف بيريحه شويه وبينزل في الشوط الثاني فهتضرب لي بوز. لا مش معانا الكلام ده. ركض الحكم مع السلامه. فظبط نفسه هيكمل، ما ظبطش مفيش تجديد عقد. واعتقد يعني ايه يعني كولر هيبدا ياخد باله بقى من ايه؟ يبدا ياخد باله من تو بعد كده. طيب في فرق يا جماعه بالنسبه لرضا سليم، عشان في بروباجندا طبعا. احنا سايبين البطوله المهمه اللي الاهلي خدها، واول بطوله تتاخد في مصر، مش في يعني ولا منتخب مصر ولا اي نادي عملها اصلا في مصر كلها. احنا اول بطوله تتاخد تحت مظله او تحت امبريله او تحت اشراف الفيفا. فاحنا بقى نسيب الانجاز ده ونبدا نركز ايه ده رضا سليم متضايق. ده يا نعمل ايه بقى؟ يا لهوي يا جدعان. في فرق يا جدعان ما بين غضب رضا سليم او حزن رضا سليم. رضا سليم متضايق حزين، ده طبيعي. شعور لاعب طبيعي عايز يلعب في ماتش زي ده، ماتش تحت مظله الفيفا، عايز اطلع والعب. فالطبيعي ان انا اكون حزين. في فرق ما بين حزين وغضب. حزين ده شعور طبيعي. انت يعني انت لو بتلعب في فرقه كبيره زي النادي الاهلي وفي بطوله كبيره زي دي مفيش حد عندك في مصر عارف يوصل لها اصلا، تمام؟ فالطبيعي ان انت عايز تلعب، فالطبيعي انك تحزن. لكن عشان التصريح بيفرق من هنا لهنا. غضب ده يا باشا غضب، يعني انت عملت سلوك غير صح او غير صحيح،
فاذا هيتخذ عليك او ضدك قرارات من مدير الرياضي المحترم كابتن محمد رمضان، زيك زي اي لاعب في النادي الاهلي. فاذا نتوخى الحذر في التصريح لما يجي يتقال يا فندم، او الخبر لما يجي يتقال يا فندم، في فرق ما بين غضب وما بين ايه؟ حزن. فاللعيب حزين عادي، وعادي يعني انا عادي جدا انه يحزن. بصوا بقى في حته بقى عايز اتكلم فيها، عمال اقولها بقالي سنه، بس سنه بقالي 6 شهور عمال اقولها لاصحابي، بس مش بقولها هنا على ما جاش فرصه ان انا اتكلم فيها يعني. احمد عبد القادر متالق، وكل ماتش عن التاني بيتالق. اخر مباراه ليه عمل ضربه جزاء وجاب جول، والحمد لله قالوا له هنشتريك، قال لا انا عايز ارجع النادي الاهلي. الواد ده لو راح للزمالك هيبدع، بيجي عندنا مش عارف ايه اللي بيحصل. فاتمنى لما يرجع نستغل التوهج بتاعه ده، عشان انا مش عايز يحصل اللي في بالي، عشان اللي حصل اللي في بالي حرفيا احمد عبد القادر هيصنعوا منه اسطوره هناك. الواد ده هيبدع لو لعب في الزمالك. فاتمنى ان بعد ما الاعراض تخلص يرجع تاني النادي الاهلي ونستغل التوهج بتاعه ده. بطولة كأس الفيفا الأفرو آسيوية، بطل أفريقيا وآسيا والمحيط الهادي، يعني الأهلي بطل نص الكوكب الأرض. الجملة دي عاملة هيجان عند البعض يا شباب، هي قارة دولية يعترف بها من الفيفا. بمعنى قبل يوم الثلاث، يعني كان يوم الاثنين الأهلي كان عنده 26 بطولة قارية. بعد يوم الثلاث وبعد ما فزنا على العين وخدنا البطوله دي، بقى عندنا 27 بطوله قاريه. ونادي ريال مدريد عنده 31 بطوله قاريه، يعني الفرق بيننا 4 بطولات. فاحنا عايزين ناخد كاس ان شاء الله، كاس التحدي، تمام، ثم ناخد البطوله انتركونتيننتال من ريال مدريد، عشان يكون فرق ايه؟ بطولتين عن ريال مدريد. وكلامي ده موثق من موقع اسمه ايه بقى الموقع ده؟ عشان انت الموقع ده ما بتعرفش اسمه الا في وقف القيد بس. انت ما بتعرفش اسم الموقع ده الا، او ما بتعرفش اسم الفيفا ده الا في وقف القيد بس، لكن احنا بنعرفه في الحاجات اللي بتشرف مصر، بتشرف مصر وبتشرفنا. تمام. الموقع ده اسمه موقع فيفا يا فندم، حضرتك خش شوف. تمام. وكلام لمين بقى؟ كلام للاعلاميين المحترمين اللي معانا هنا في مصر، اللي عايشين معانا هنا في مصر. انتوا يا جماعه عايشين معانا في نفس المجتمع ده، مش عايشين في مجتمع تاني. انتوا عندكم نادي يا جماعه حصل على نسخه تحت قياده او تحت اشراف الفيفا، اول نسخه تحصل او اول مره تحصل في مصر. وعايز اقول لك ان ممكن تكون اول مره تحصل في الوطن العربي، او مره تحصل في الشرق الاوسط، او ممكن تحصل اول مره تحصل في افريقيا كلها اصلا، ان يكون في نادي او منتخب خد بطوله تحت اشراف الفيفا. في فرق ما بيكون انت تحت اشراف اتحاد الكوره اللي هي بقى البطولات المحليه بتاعتنا، وفي فرق بيكون اشراف تحت افريقيا اللي هي الكونفدراليه ودوري ابطال افريقيا والسوبر الافريقي، وفي فرق لما تاخد بطوله تحت اشراف الفيفا. يا فندم انا عامل انجاز واعجاز. حضرتك سايب كل ده ومستضيف لي اعلامي او لاعب زملكاوي عشان يقلل من البطوله اللي انا باخدها؟ هو للدرجه دي الاهلي كده يا جدعان بالنسبه لكم؟ يعني انا بقى ما كنت بقول بقى ان الاعلام الرياضي في مصر منحاز للزمالك، يبقى انا كلامي صح. تمام. فاتمنى حضرتك لما تيجي تطلع تتكلم على التلفزيون، حضرتك هتخش على موقع اسمه جوجل، هتخش عليه هتكتب الفيفا، هيظهر لك الموقع، هتسرش على الاهلي، هيظهر لك ان انا واخد بطوله رسميه تحت قيادته يا فندم. هتلاقيه هو بيشكر في الاهلي شويه كده، معلش اقرا الكلام ده واطلع له في التلفزيون بعد اذنك. في عرض الماني جه وضخم لمين بقى في النادي الاهلي؟ للعيب اللي انا عمال اقول لكم عليه، اللي هو اللعيب ده يا جماعه، ده لعيب بيثبت او بيرجع هويه النادي الاهلي في خط الوسط، الا وهو احمد كوكا. الواد ده عسل. الواد ده انا بحبه وبشوف لعبه وبحب اشوف لعبه ويجي يلعب فعلا بجد. لعبه بيرجع، بيحس بأيقونة او هوية النادي الاهلي في خط الوسط. بيعرف يستلم، بيعرف يباصي، كل مره اقول نفس الكلام. فاثباتا لان الكلام اللي فات قبل كده في الحلقات اللي فاتت كان صح، جاله عرض ضخم جدا، ودلوقتي اداره النادي الاهلي بتنسق العرض ده اذا كانت توافق عليه او ترفضه مع الكوتش الجنرال كولر. أراك ضحك.